السلام عليكم البنات، نتمنى انكم بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم والف مرحبا في قناه مريم استوس داري. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم المشتريات ديالي من عند اوريفلام، لي زاكسيسوار ديال اوريفلام، وكذلك لي برودوي دو ماكياج ديال لا مارك جورداني جولد، وكذلك كلكو برودوي تيل كو لي بارفان بحال هذه ديال لا مارك جورداني جولد، لي برودوي بور لو كور تيل كو لي جيل دوش هادو خداهم الاخ ديالي، وكذلك كلكو برودوي ديال لا مارك دوان. الوغ البنات نبداو بسم الله وعلى بركه الله. بحال كتشاهدوا معايا هاد لو كوليي اللي فيه دوبل شين زوين بزاف، كيجي زوين في اللبسه، كيجي همي بزاف، اللي فيه لي بوكل دوغي ديالو وفيه البراسلي. سي ان كوليي اللي ا دوبل شين qui contient des pierres naturelles de soladite et il est fait à base de nickel anti-allergique. البنات بحال كتشاهدوا معايا هاد الكوليه هماوي بزاف اللي يقدر يجيكم مع الرومي كما يجيكم مع البلزي، تقدروا تلبسوه مع لي روب، تقدروا تلبسوه مع لي كافتون زوين بزاف. هاد لو كوليه il contient de 12 feuilles de fraise des bois qu'on trouve couramment en Suède et qui est fait à base de cristaux de zircone اللي فيه les boucles d'oreilles وفيه كذلك la bague dialo. بالنسبة لهاد لو كوليي c'est une chaîne dorée à maillons géométriques et pierres précieuses aventurines verte brillante, quartz jaune apaisant اللي كيريح النفسية، وكوارت روز très sensuel اللي فيه les boucles d'oreilles وفيه كذلك البراسلي ديالو. البنات ننتقلوا لهاد لو كوليي. هاد لو كوليي c'est une chaîne dorée avec un pendentif en pierre précieuse en quartz jaune symbole de sagesse اللي فيه les boucles d'oreilles وفيه la bague اللي يجي زوين بزاف مع لي روب، يجيكم زوين مع الرومي، يجيكم فريمون توب. دابا حبيباتي غادي ننتقلوا لهاد لو كوليي. هاد لو كوليي c'est une chaîne dorée avec un grand pendentif trèfle à 4 feuilles ornées de zircone اللي فيه بحال كتشاهدوا معايا لي بوكل دوغاي والبراسلي اللي حتى هو فريمون كيجي توب، شي حاجه تري كلاس. البنات بحال كتشاهدوا معايا هاد لو كوليي سي ان كوليي اللي سميتو كوليي دو بيرل دو نور qui contient un pendentif doré incrusté de cristaux de zircone cubique pour plus d'éclat. بالنسبة لهاد لو كوليي، هاد لو كوليي clé, c'est une chaîne dorée qui contient 4 perles en pierre aiguemarine naturelle مخدومين باليد ومعمرين des cristaux de zircone. هاد لو كوليي فيه un pendentif sous forme de goutte، la couleur ديالو موف، فيه كذلك la bague. c'est un collier اللي سميتو amatista marigold مخدوم بدي بيير ناتوريل d'amatiste et des cristaux de zircone. بالنسبه لهاد هاد لو كوليي سميتو كوليي دو بيرل دو لون اللي فيه كذلك la bague وفيه حتى لي بوكل دوغاي. هاد لو كوليي il est fait à base de pierres de grenat naturel et de cristaux de zircone. هذا ان شاء الله غادي نهديه للجده ديالي اللي قرب لانيفرسير ديالها، اللي كنقول لها من هذا المنبر جويوز انيفرسير وربي يحفظك لينا ويخليك لينا يا ربي. الوغ البنات بالنسبه لهاد لي بوكل دوغاي وهاد لا باك مازال كنستنى الكوليي يجيني، il est en rupture de stock ودابا كومونديتو راه غادي عاد يجي. الكوليي سميتو كوليي œil de faucon sauvage cordon noir sculpté et lumineux avec un pendentif ovale et fait or rose avec une pierre œil de faucon à l'intérieur اللي فيه بحال كتشاهدوا معايا la bague و les boucles d'oreilles. كذلك البنات بحال كتشاهدوا معايا بالنسبه لهاد لونسامبل دوري اللي فيه لو فير qui est très très tendance زوين بزاف، مازال كنستنى الكوليي يجيني. c'est un collier اللي سميتو collier printemps aventurine. c'est une double chaîne dorée terminée par un pendentif entrelacé avec des incrustations de cristal et de 3 perles d'aventurine verte اللي ما نقول لكمش البنات، vraiment c'est un collier واعر و un ensemble vraiment très classe.
البنات بحال كتشاهدوا معايا سي دي بوكل دوغاي فيمينين en chaîne dorée avec des petites perles et des incrustations de cristal اللي بحال كتشاهدوا معايا زوينين بزاف يتقدوا يتلبسوا مع الرومي كما يتلبسوا مع البلدي. بالنسبه للبنات لهاد لي بوكل دوغاي سي دي بوكل دوغاي اللي سميتهم بوليفالونت دريفت فيت ا باز دو ميتال اي دو نيكل انتي الرجيك اللي عندهم دوبل استعمال تقدوا تلبسوهم بهاد الكويره كما تلبسوهم غير هكذا بحال كتشاهدوا معايا. عندهم دوبل استعمال وبغيت نقول لكم انه كاع لي زاكسيسوار انوكسيدابل وكاملين مخدومين ا باز دو نيكل انتي الرجيك. وبالنسبه لهاد لو كوليي البنات سي ان كوليي دو جورداني جولد qui est fait à base de cristal, bain de cuivre et alliage de zinc. Il fait un pendentif sophistiqué avec le logo de Giordani Gold. Vraiment, c'est un collier très très classe. دابا البنات غادي ننتقلوا للمشتريات ديال لي برودوي ديال لا مارك جورداني جولد. الوغ بحال كتشاهدوا معايا خديت البرايمر اللي كيخلي المكياج ديالكم يقبض وكيعطي يخلي لا بو بلو ريونونت. كاين هاد لو كوريكتور اللي كيكوريجي لي زامبيرفيكسيون ديال البشره. كاين الفون دو تان هذا سي ان فون دو تان ليكيد تقدروا تاخذوا في لا كولور اللي بغيتو على حسب اللون ديال البشره ديالكم. كاين هاد لي بيرل هاد لي بيرل فاراجو كي سون فيت ا باز داسيد هيالورونيك اللي كيعطيو واحد ليكلا لابو وكيخليها بلو ريونونت. كاين هاد لي روج ا ليفر لي روج ا ليفر اون بليزيور كولور نتوما على حسب الذوق ديالكم. كاين هاد الكريون في الكحل اللي زوين بزاف. كاين بارفوا ميم اون بران. كاين هاد الايلاينر اللي زوين بزاف. وهذا ديال الحجبان بحال كتشاهدوا معايا في الكاتالوج كاين عنده هاد لا بارتي تريانغولير. هاد لا بارتي تريانغولير كتعمر الحجبان وعنده هاد لا بارتي اللي فيها بحال لي بونج اللي فيها د لا بودر اللي كتعطي الفوليوم للحجبان ديالكم. وبحال كتشاهدوا معايا كاين هاد لو برايمر ديال الريسيل ابليكي افون دو ميتر لو ماسكارا اللي كيعطي الشفار بلوس دو فوليوم. وبالنسبه للماسكارا كيعطيها فريمون 3 فوا بلوس دو فوليوم. كيجيو الشفار عامرين بزاف. البنات بحال كتشاهدوا معايا سي دي روج اليف مات دو لا مارك دوان اللي زوينين بزاف وكيبقاو في لي ليفر. كاين هاد الروج اليفر اوسي اللي كيرطب لي ليفر. وكاين هاد لو ستيك كوريكتور اون دو كولور. كاين هاد البيبي كريم اللي حتى هي اون بليزيور كولور على حسب اللون ديال البشره ديالكم. وهادو سي دي جيل دوش صابونه والريحه خداهم سي ان سيت اللي كومبوزي من جيل دوش صابونه وبارفان اللي خداهم الاخ ديالي. وهنا بحال كتشاهدوا معايا سي ان جيل دوش اللي حتى هو زوين بزاف. فوالا حبيباتي الفيديو ديالي وصل للنهايه ديالو. نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال ونتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تقولوا لي كيفاش جاكم في التعليقات وتلايكيو الفيديو طبعا الى عجبكم وتفعلوا الجرس باش يوصلوكم جميع لي نوفوتي. كنقول لكم حبيباتي الى اللقاء ولا الفيديو المقبل ان شاء الله.